ريتما أزول تيمنسيوين قايدا غدو لي شفوغلايي أنا روز صفحي السوسمي أدا غدو ميكير غاصا غماس الماكار غار تيزيلي إيكا أون لايف د ينسيد غلا إلى نيت إيكا أوفردو الرشيد غماس الأحداث أون لايف نساولكيس ف أسوير نغد مانيت لكم تيسيت تسكلا تزوري نتا وسنا تمازيغت وخاصة تزورين الروايس لي أسايس من الروايس لي فوغن منا ويتران غير تيقارويناد تبلا ربي فلازم تنرحم ربي لي ويلي سولي خلاني نختصصت غوز سند نيت غوز مزاد نيت إلي نير اللي بدنتني اختصاص تشكوي قلين غير غاز زرزاقنا غير غاز كارنيميك يتوقع ناس لا نولي تخدم لينا ماس يسرق نغد القاعات يمصراي إلي نولي تخدم لينا ماس يمزقون نغد المسارح إلي نولي تخدم لينا نغد الكباريات إلي نولي سورينين غلوطيلات إلي نولي سورينين غير غماس الغور نغد الحلقت نغد الحلاقي الغوار غيلا الجاي حياة غيل تدات كاسيس كواس ميكا نوابات غيلا وطنا يقن فلازم كله غيلي غادي يكشميميك سيسن فلان غي يصرخو ربي نكني ولا نتني يقن فلازم غي نيغ القمناس كار أسوير اللي ختن تلقى الوقت يتنقيس تيجي يتنقيس حتى يمواسم اللي نولانين نيغ يمساين نغد المسؤولين اللي ولانين تاع السنة ختنبط كله من لي غنونز تيليلي نغد الاستقلال أرغصة اللي يدلو الفكينين كرواتيق ولا أراغق تلقان ديس نلقا ديس نطاف تايسي ديس نطاف تاسكلا ديس نطاف تاو السنة النيغ مدنا دينا زورناد لا نولي موتنين غيادي زرين موتن غماس في الساس نغد في صمت ولي ما تنسن ولا ما يسن ديوان الأخبار ولا ما يسن قيسوخن ولا ما داك كاع إنغمي سنسن فلن دما سوسايس نتا السنة موليد روسن فلند اللي بدات تيني غملا إلا ما يترجمن ما يسكرن ترجمة التقريبية زوج تالي سكان وسالم هاد نغمقور الدكتور عمر أمارير شكون نتا تزريغ نكي إيكا نتا زريغ يا التوخت الترجمات زريغ يا التوخت تيسوياس ما تزريغ نكي الزدارة يسكر الترجمة التقريبية تيسكاري قالت الدكتور عمر أمارير شكون اللي شاتيني نتا ولي دوري كاين أدرار دكتور عمر أمارير ياويس ندو محمود ياويسو دراري البلاص هاد غارو حواش هاد غار نتا سكيوين هاد غار نتا يسي تزوري توسنا تسكلا نيغ نكردكيس نيغ زوج الترجمان ملا إلا ما ستيسكرن يغيلي كلو في المن حمو الطالب تاكيد غير من حمو الطلبة هادو نزرين كليكرا بلا حمو الطلبة تيسكر فلاس عمر الدكتور عمر أمارير كرا غدا كوكار نكرا وران فلاس ويا ولا يني غالي ورا الدكتور عمر يزديقن نيغ ملا إلا ما كل سكرن مايان يا سيدي مدنا هاتي ورانا يلي سكرن اللي سكرن واللي زرينين اللي يوري جميل بوتينا ولا ينات عنطرة ولا ينات قيس في حق ليلى ولا ينات المتنبي ولا ينات الفرزدوق ولا ينات جرير ولا ينات غير اللي يسخن مدنا
يقوت، ولكن ما تسن سنت يدويانيا غي مازيغ مسوس لي تاكزني نوال لي داري الطرسوة وال لي سنين وال ماني يوادس ولي ترسمين هو وليت نكرني اختي مثلا نتغرمين نغد المدن وهو شكون وصرت الطرنو دي السوين اللي غمزين سو فان التلفزيون رقيس اللي تمازيغت وفان الراديو رقيس اللي رقيس يقاوق دارسن اروق الشامن اروق دارسني تلقى العيب هاد خدمن تمازيغت غير قدام نويا اروق دارسني تلقى العيب غير نكي البعض يسباب نقدر البيضة ضربات زرا نكي يا السيد راه ستيني نخت مازال الدار نقنع والله ندامو حتى والله نربي فلاس يموت يطاف المحل غير عكاري القرو دير دار سرس الصوالح تمازيغ ترسي صوالح تعربت اروق دارسني تنقص تساول توتلايت نسن حتى غير انا مقليش نغمسني انه ولي نوالي اما واسم غدي ما الساين ولي المسؤولين غي مازيغن اسبابا غي مازيغن ولقينا تيجي يتوتلايت نسن تايسين سن تسكلا نسن ليقان يا تسكلا يجهدن يا تسكلا يدوسن يا توسنا يدوسن اللي ولي طفطيان ملاتي تنقيفت ما يطاف نتا اللي طفت تمازيغت سجميع سكولو السيون سكولو توتلاين نس لي دياليكت سكولو تدو تسريف نتا تطاف نتا تنقيفت باش استجاف انت سليت راه تقال العدد الابيات وخط السنق راه 100% راه تغي كان لي سنيه الاطلس كيف لا الاطلس يناي هما تنغ يوسن الراشديه ولا مش الراشد الاستاذ الامازيغيه الاستاذ يفن اي اللي التنين كليخت تشوغان نغد تنقيفت دويلي التنين نتني إلا كيسن التشابه دار نخت تنقيفت رسو ستات نتمغارين 10 كيلومتر 15 كيلومتر صدار تغمارت اللي تازين تيسليت شكون قني خص يحل بعدا نتا شكون خصها تحدد ما تقول لا مثل ما تسقيوين اللي غاستاسين فو سردون كنا سردون ورا تسليت يختكا تفروخت يختكا بكر نغد بكر ورا تكيكو سردون تهجلتي تتقلت را سردون تاليان تفروخت لابد نتا كمارت ايتو قلوب كري ارام غير الهوده جوج الدراري الشباب غير وجلوس قساختنا يا وسكاس نضاد زوار وضن نقرب ما تقسا وتسين يا الاستاذ سنتي دينا ديال تمغارت ما الكرن غير المحل بعشرة لا اسم نويت وقلو تسين الهوداج رستنين اراقن انت فتخرو فقير تفقير اللي تملان ربي فلاس سمالوتين وقت كماني نبيج كل زون اللي خوا راقن شو ينقلوا سير ملا تقاتي دي وقرارا ما جاريف ولا نيتا وادان سيسا الصدنت خصو دي طرا مرقلو تبجد وكان جلسني نكنين أوريول نتا وسنان إنا زورنا دي قلين تلا الأزمايا الوبايا يلي يتوقت إلين ويلي موتنين مازنا كيزوقن يويت نتمتنت أرنتقويس نتسمونين ولا دوانا نبوت بادوتين عرقود نايوضن كرامادون ندونا لتيد غيك اللي سكرني الرئيس أحمد بيزبون تملان ربي بلاصة تالتة دي سباطي سوا السيدي لا غي فراش يحتضر تالتي دات تعدبت فيا التاويت كي اللي بزد لي فيو هنحشومة وعار فلاك ردوت نيت الرئيس أحمد بيزبون هاتي تملتي اقتساع الجاج يوضن أفلاس يعفو ربي الله يجازيكم بخير التهويتاس الهويات أرست الهويات يمازيغن هذا أضعاف الإيمان يقول تسوقرت ولا يا ولي الطفل والو هاتي اللي ستناخل في ربي فوق خنوش السي عزيز خنوش يخلص في الكلينيك ولا حتى
الدكتور محمد بزران هاتي جايب باس الرئيس وراه يتفرض غير الروايس، كل الروايس رقصني تهلا الدكتور محمد بزران. إذا ولا الدكتور هيو كلو سينا دارت دماغنا في نازور نتو الرويسة، بلا كلو كاي مازال غير غدا كطيرانسن ديما ساينسن دويلي كيسن غراني ندويلي وهلي ماني مورا نصرف نتا مزيغت، ولكن وهو الجو نوي الجو اللي بعض إيكا وليت لين غير ستينس يخش نكين غي كان كاتي غير اللي راه نيغ تنيغ وانا راي يفرح وانا راي نفق وانا راي كان وانا راي فني وانا راي نفقر وانا راي يقلق وانا راي نفقر نكي اي اللي لا نرتنيغ حتى غيخفينو شكون كوني نكا يوانا ومدن اللي تكصد من ورا تحشام انا نسكر كرا المسائل ولقينت من الشيامن غتنسكر نيغ يطوطونا زور قليل ما غيش وكنوري لي من وين اللي زوارني انا كنفوس ولي ما سبتني السم راس الله يموت راس عبد الله بوغرسيس ماني غيموت راس الحسن بومارك ماني غيموت رايس يوب ماني غيموت رايس بالقاسم يموت في السبيطار توكتنا الروايسي قلين مرتن إلين نولي مرتنين غير بزموني يموت مات في صمت حمادو تمرغت مات في صمت تملا ربي فلاس بزموني يموت غفساس حمادو تمرغت يموت غفساس الرايس بالخير يموت غفساس الكابتن محمد القريمي يموت غفساس وريلي ما تبدرن يموت على هذا توسكو ساعة اللي اختدنا نغليظ عن الرباط غير الساعة الله طلب علينا عادة تموت ولكن ما مثلاش يسكرن يميك يغي يموت كريانا باش الكرماني حتى قلت له قبلت راه تولد عن طنجة 20 عام راه تصدر من كوني وهو رايح تبدر كابتن اللي غيش خد ليد مش بال تملا نربي في الله اللي سامينا السوسي زهور الغزاوي فاطمة عيسى فاطمة عيسى السي محمد البوكيل الله يرحمه غواد سعيد كبريتي لا سول كيس كنيتي ربما اللي كيس وين سول ارسكرن إيميكا ديميكا غير والو تقول لابد دنا نسولف كريا نغلو بنان نغد ديماش نغد ألمانيا نغد الإنجليز نغد فرنسا وراه نسول فو مغربي اللي كنقول حتى اللي دار التراث المغربي الأصيل وهو غنو تنري وزيد كنرجع لي دعان طنجة مؤخرا تا كرايا نقيس تختا مزيغ تجو ارتقي غيض ضيض بالعاني هذا قران يسلمادني الأساتذة ارتنقاش الشعر العربي أو الشعر الإنجليزي أو الشعر الإسباني أو ورانا درتين غليقانتين زول دار الشعراء الكنيخ الأمازيغية ني غي موت نغويد مساكن فيما صامت من وين اللي زوارني يموت الحسن بومارك مسكينة مراتش باغي يموت كله ويلي الجول نسني يموت كله القهوي كرا يموت مسكينة غير غرق هاتي غصاين يا الفقيه وصنا يسدوس الأخبار ديال الصحن ولا هو نغميسا ديال يسدوس ولا هو إنايا محمد ومبارك أتانان تانتا تيوي تمتان تيموت تبلا ربي فلاش يقول يموت غير السور السيدة دات تينان فم قرنص غاسي سلاح ماني الله أعلم محمد ومبارك وتانان راوني يا تقصد لي شتو السبارات يتكتينا تزريغ لي دعاو غير لي بحرا فرزن السلام عليكم يا يتمازرتي السلام عليكم يا يتمازرتي وهاتي العدد من رئيس أبويا كمال تحمدو تمرغتو لقاتي النير واللي موتنين موت كله في صمت لا نسولو ولو ضمان غير ولي ما لقيتنيش قسام ما يسقسان حسنا زروال مش كدا سكواس هاديك غيوضن
يقول لنا ابراهيم الشوك اللي غير مريض ابراهيم ومحمد، ماشي ابراهيم ابن الفعل، ماشي خاليس، ابراهيم اللي مزين تبلا ربي فلاس باش الحسين غصل غيور نور اللي ما لقيتش سكسان. انا اختبرتي امينه السوسي تشكيد امينه السوسي تسلي ديك المرة الجامعه زيكي تمون ديد زغوط انا تسكر اساس اللي مسلم لا انام تمون ديد سردار ابراهيم يقا باراليزي وريسا والثملا ربي فلاس توعد تيسخر القرصي توعد تيال العدد المسائل عاودنا ما قرغ كي امينه السوسي تنوعدوني شي سواسه باش يعاونوه ما تلو داروا والو اللي سني اي تماتنا غورا تعاون ها زروال غير متوالا هاتي قودو زروال من شكاير يسقسا مسكين التليفون مسواس ولك جواب ما ندور لي غير غير يسوس السمايك على غير يسقسا يزلد رودوتور ولا ما على غير يسقسا من غاكو زعما زروال غير الترس غير يسقسا بو بكر شكوك غير يسقسا ها بو بكر شكوك تدني زرنا غير ها اجوج قل وريسو مسكين ها بالله ودد رمي عبد الله شتوك عبد الله شتوك واخا يطفطر وانس لاباس بيش ولكن خصك خصها الالتفاته ماشي الطوي غادي يسكر غلي شي جواب القطعه ولا زوير خصو قدام الكيسام مزغلي بوز اوهو تاكيس دوت قد دارس نيتا سهوله باش نكي ملا نطرطا الغوكا ملا ديس داروك اللي ظروف صحيه اللي تجعلني نتغوال اختي كبير راه كله راسو كله قطر في كميس سقمي أجوج بلوريسو البازي مريض مولاي احمد يحيى مريض يا الرئيس يقلين الدحوس العربي المتوقي تنطير ميسي كودي يا ما حمدنا ورفين والو يتمازيغ الدحوس هادي بقور العربي المتوقي بقور بويه غدار البيضاء العرب تنتا مسكينة نيوم ابراهيم بن دريس ما خزان كوني الدور نكتي يانا زورناد ردات نتكا مش كيكا بولمسايل غيوض يمت مش كيكا كلو غير تموت في صمت ولا ما ديها نسوقز ولا الا ما يسلك من حتى يسيدنا التنصر ربي ولا اللي ما يسلك من انا غميس غير ما ساين هاسينا هاتي اللي نزور هميكا هاتي موت هاسي سكر غير برقية تعزية اللي سكر البعض يتران القيسم ماخ لان تماوس نتوسنا ورا تسلكان لين ولانين ورا تسلكان منين انا غميس سيدنا الله ينصرو إنا المغرب يسعد روافد يسيتوك تمد توطي لي غيسمون الاختلافات اللي نقا درنا حسنا التوتلاين كاع الترسماي درنا اللغة العربية والأمازيغية لغتان رسميتان اللي درنا المكون اليهودي اللي درنا المكون المسيحي اللي درنا يتوك المكونات المكون الأندلسي المكون العربي العربي الأمازيغي اليهودي الأندلسي اللحمة تسمونا ورقت لوزي ولا راه لوزو ما دمنا نكني لأن مازيغ كان متسامحين كنا نتقبل كلشي لكن لحقرت دان ولا نكني ادوري اللي ما داخت اد نحقري اتشكون قنا حقري ويانا لقمنا غير ما ولي نولاني شكون يجي نكني نحقري ويانا لقمنا ولي نولاني إذا سيدنا توكاز تنصر ربي يخفض شفات يعافات يقلت الطولة تروانس إذا توكاز وينور اللي تتعاون سيدنا والبنسير سيدنا ريتيني طاح الحسن الثاني ريتيني والبنسير سي مدن سنة غاوسوين سن الحق المغرب الدواز كواغ الحسن الثاني إذا ما خاور السلكام قال ما ساين قال المسؤولين أن السلكام غرومي وفران أن السلكام غميش نخيا توك تنغيت غير لازم مريض واللي ما لقيتش نسقسان غدا ندو أنسكر أرايت أنسكر التكريم أنسمون إقارات من التبرعات نسمون 40 مليون ولا 50 مليون في 30 مليون يتوجا ونزور الباقي شتيت خشن
هذه خشم تستغلات بنادم يغيوض، تستغلات التماضون، تستغلات الموت، تستغلات الناس ونظام قديم قومي غماكيك غي تحنوني غنسولي غموت غوري هذا قفلايا لايان ريقي ديا يتمانشكا إسكاري غنداغ شوي سخرك سخرا كلو المسايل رحم ربي تملان ربي فيها يموتن يا وسيوانا يسولن يراد يقديميك نتا ملان غد الرحمة غولاون ويلي نولانين هاد سموقلن ستطي حنان غينا زورنا دلو الطفنين لا ميتويال لا تقاعد لا لا الراتب الشهري لا يديك الزوجيس النكرة الزوجيس تروى الزوجيس المدرسة الزوجيس أدكيس نسمقلن ولو يوس مقل دروس تيميك ولو بطاقة يغفلس تخلص خرا بطاقة فنان أو لزروا دوتوران أو يميك ين الراتب أي غرمزي ما يطمز بعدا مثلا نغتوري شكون يمكن يزراو مرة نسمى القنوات اللي يزرا سميتو دوالي وراه يطمز والو هاتي كاع ظلم وكون هايت ما يقيدانش كا ارتيكلي سيرني أيوز نون أكنسني ميرا